سلام سلام، اهلين حبيباتي، وش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ نتمنى ميرا تلقاكم la vidéo تاع اليوم بخير وعلى خير. انا في نعمه والحمد لله. البنات، اليوم راني جيتكم بفيديو هايل هايل هايل. نتمنى حبيباتي تكملوا la vidéo للاخير. اللي ماهيش مدايره abonner وراهي معانا غير للتقرعيج، نقولها يلا مرحبا بيكي، ادخلي وفعلي الجرس وادخلي معنا، وما تنساوش ال j'aime وال commentaire. حبيبتي، اليوم انا كنت ديتكم تضربوا معايا دورة خفيفة. هنايا انا كنت رحت انا هنا يعني في المنطقة اللي راني ساكنة فيها كان حل centre commercial جديد اسمه ياس مول، هكذا normalement، مانيش غلطة، اسمه ياس مول. هذا كان حل جديد في المنطقة اللي راني ساكنة فيها. كي جات ماما عندي ضيفة، قلت علاش لا ن profiter ونروح انا وماما ونضربوا دورة ليه. هنا كانت هنا déjà راه كان عند دار الافتتاح تاعو، باقي عنده واحد السمانه باش يعني انا كنت رحت. ما حبيتش نروح في الغاشي هذاك مع الدحس، ما حبيتش نروح، mais وراه ب une semaine قلت لكم كي جاتني ماما proposé ت عليها وقلت لها هيا نروحوا مع بعضنا، يعني خير من وحدي. لحنا البنات، يعني اول حاجة كنا دخلنا فيها كنا هنا دخلنا la supérette. هنا كنا دخلنا la supérette، حبيتكم à peu près تشوفوها. شوفوا هنا، بصراحة انا هنا في la supérette كانت عجبتني بزاف بزاف بزاف، يعني كلشي فيها منظم، كلشي فيها مليح، غير حاجة وحده يعني اللي ما على باليش انا، يعني اللي راه مساكنين هنايا في المنطقة تاعي وراحوا له، نتمنى يخليو لي les commentaires، est-ce que يعني نفس الشوفه اللي راني شفتها انايا ولا لا لا. انا هنا برك جاني les prix تاعو في الخضرة شوية زايدة، soit في الخضرة ولا في الفاكهه. انا هنا كانت يعني حسيت بالفرق par rapport يعني les centres commerciaux اللي مالفا نروح لهم ومالفا نقضي منهم، وحتى من ال marché هنا كان يعني زايدة سومه. À part يعني هادي انا كان يعني عجبني هنايا جهة الخضرة وجهه الفاكهه، même يعني la supérette من هيها انا نعتبرها يعني نعتبره centre commercial بمعايير عالمية. انا هذا الراي تاعي، ما على باليش يعني الا كان قلت لكم اللي راهم ساكنين هنا في المنطقة تاعي est-ce que يوافقوني في الراي ولا لا لا. من التنظيم، يعني من نظافة الخضره، من كلش كيما راكم قاعدين تشوفوا لهنا. البنات سامحوني، يعني راني قاعدة يعني نمشي هكذا ونصور، c'est pour ça يعني اللي التصويره ماهيش راكحه. هذه هي، راكم تعرفوا اخي كي نعودوا واقفين هكذا ونمشيو، ماشي كي تعودي هكذا stable في بلاصة وتصوري. يعني شوفوا، كاين هنايا في هاد la supérette وفي هاد ال côté يعني تاع الخضرة كاين كلش، اللي يبيع الحوت، اللي يبيع الدجاج، اللحم، كلش كلشي كاين، الزيتون، كلش كلش كلش. انا هنا قاعدة نضحك مع ماما، قلت لها والله لهنا ما تلقايش غير امك وباباك، كل شي كاين، يعني عيبك على صواردك، يعني كل شي كاين. بالك حوايج احنا هنا متولهنا كنا يعني ناسينهم، بصح كي جينا باش نقضيو يعني تولهنا لشو قداه حاجة يعني اللي كنا زدناها في القضيان. انا لهنا يعني قلت لكم حبيت نخرج، قلت يعني مادامني يعني راهي début de semaine، انا عدت نقضي ب la semaine، même يعني ravitaillement ولا عدت ندير على liste يعني واش نطيب في la semaine ونقضي، يعني نحيت القضيان هذاك تاع الشهر اللي راني كنت نقضيه. حبيت نعاود نجرب هاد الفكرة تاني تاع نقضي ب la semaine، وكانت يعني عجبتني. راني مدايره معلقه في الفريجيدار الورقة تاع واش نطيب كل سمانه، مدايره منيو، برنامج يعني ونطيب. par exemple اليوم السبت واش ندير؟ par exemple كي نعود مدايره غدا وعشاء، ها هي. كي نعود مدايره غدا وحدو وعشاء وحدو ثاني، ها هي. par exemple كي تعود عندي غير حاجة قليله واش نزيد معاها. النهار اللي نعود حندير فيه غير les restes، يعني باش يفضل لي ما نطيشوش، نلمو في les porte-manger ونخبيه. وعندي يعني في السمانه عندي نهار يعني ناكلو فيه les restes، par exemple نتغداو بهم ولا نتعشاو بهم، ça dépend كل مرة كيفاه. لهنا كيما راكم قاعدين تشوفوا هذا ال côté بكل يبيعوا الحوايج تاع les gâteaux secs et tout. لهنا هادو من هنايا التوابل، كاين ال côté تاع القهوه، كلشي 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 كاين. لهنا سامحوني انا كنت قداس mais ما قدرتش يعني نصور معاكم كلش parce que كان يعني جاتني la vidéo طويلة بزاف. هنا راهي كانت جاتني la vidéo طويلة بزاف، c'est pour ça يعني اللي راني كيف نقول لكم نقصت في la vidéo، ما حبيتش يعني نحط كلش. ولا هنا دركا اديتكم معايا وين النساء بكل يحبوا يروحوا للحوان تاع الماعن وتاع القش. لحنا البنات كيما راكم قاعدين تشوفوا انا هذا قلت لكم يعني كان عجبني بزاف. هنايا هناك يعني نخرجوا باش نطلعوا لهاد les magasins. تاني حاجة يعني remarquيتها وناقصه بالبزاف، يعني même تحبي هكذا ترتحي ولا تقعدي، يعني par exemple واحد يدخل يقضي وانت تقعدي تسناي، ما عندكش وين تقعدي، لازم عليكي تبقاي واقفة. Par contre يعني les centres commerciaux اللي نروح لهم مدايرين des fauteuils وين تقعدي، مدايرين وحيد تلقاهم دايرين هكذا des chaises وين تقعدي، des poufs وين تقعدي، يعني تلقاي. انا هاد الحاجة هنايا اللي كنت remarquيتها تاني، يعني à part les prix remarquيت انكي ما عندكش وين تقعدي، يعني même انسان يكون كبير هكذا ويحب يرتاح. انا هنايا la maman تاعي كانت يعني شوية عيانه وماهيش قادرة، يعني حبت هكذا تقعد ت reposer ونكمل انا قضياني يعني ومن بعد نجيها، ما قدرتش، ما لقيناش يعني وين تقعد. هذه هي الحاجة يعني اللي انا كنت تاني remarquيتها، يعني même حنايا هكذا الصغارات même كي تحبي تقعدي وما تلقايش وين تقعدي، تحبي هكذا ترتاحي وما كانش وين تقعدي. قلت لكم يعني par contre les centres commerciaux اللي راني مرفه نروح لهم. هنايا كنت جبتكم الحانوت هذا، انا كان يعني عجبني بالبزاف، même الحوايج تاعو très à la mode، الحوايج راهم tendance. هاد ال service كان يدير 3 ملايين، يعني ال prix تاعو هنا حاطو 3 ملايين. هبال يا البنات، بالك شوفوا التصويره راهي ما تمدش يعني الحق يعني للحاجة. كلشي راهو مليح. هادو les services اللي راهم كانوا يعني ب2 ملايين راهم عادو ب600 وب700 وحتى 800، يعني les prix عادو par rapport لواش كانوا عادو raisonnables. Même كاينين les services à table، la soupière بها ب les bols تاع الجاري، حنا نقولوا الجاري، كاين ثاني اللي يقولوا الشربه، غير ب700، هايلين بالبزاف. انا ثاني كانوا عجبوني، يعني الحمد ربي اللي راهم les prix بداو ينقصوا par rapport يعني لواش كانوا، فرق كبير. انا هنا كي دخلت يعني حسيت صح صح يعني بالفرق، يعني في الحوايج اللي كان الحاجة اللي كانت دير ب1600 و1700 تلقايها بمليون، تلقايها حتى ب800، صدقوني يعني حوايج حتى ب800. انا درت repère بواحد ال service، يعني كنت حبيت نشريه من قبل، كان ب1600 ولقيته حتى يعني في بلايص ب2 ملايين، يعني اللي محال نقدر اني نحط يعني الامكانيات ما تسمحش اني نروح نشري service ب1600 وب 1800 وب2 ملايين، يعني وانا مخصوصة في شو قداه الحاجة. يعني ما نهدرش على الناس اللي راهي مكفيه والناس اللي راهي عندها تقدر تشري حتى ب3 ملايين، انا يعني نهضر على الطبقة يعني اللي راهي كي حالتي، يعني اللي كيما انايا، هذه هي. وهكذاك صدقوني لقيتهم نقصوا وراني حاكمه في روحي بالسيف يا البنات، قلت بالك يعني في العام الجديد هذا اللي راهو داخل، كيما راهم قالوا يزيدوا يحلوا يعني الاستيراد يعني كتر وكتر، يعني تتحسن الحالة تاني كتر وكتر ان شاء الله يا ربي، ونلقى يعني les prix ناقصين قل من يعني دركا. هذه هي. وهنايا بعد ما كنت يعني درت هذيك الجولة الخفيفة في هذاك الحانوت تاع الماعن، لهنا جبتكم لهاد الحانوت يعني يبيع كل شيء. على قد ما نقول لكم كل شيء لوكس قليل، يعني صدقوني كل شيء luxe de luxe. Ce soit يعني البنات اللي راهم يشوروا في رواحهم، ولا يعني حتى اللي راهي تحب تشري هكذا لدارها تقلش روحها، صدقوني من les valises كلش les draps housse، les couvre-lits، les couettes، كلشي يعني très à la mode وكلشي مليح. لهنا حبيباتي يعني كانت هذه هي الجولة الخفيفة اللي كنت درتها انا وماما معاكم. دوكا بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير.